إذا شعرت بالسعال، آلام في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع في درجة الحرارة، آلام في الرأس، وكذلك فقدانك لحاسة الشم وحاسة الذوق، خذ هذه الوصفة قبل فوات الأوان. وصفتين في هذا الفيديو سأقدمهم لك، كانت من أفضل وأحسن الوصفات التي استعملت لابني وطفلي للتخلص من مشكل البخاخ. كانت سببا في شفائه من الربو، وكذلك تحميه من نزلات البرد، الكحة، وتنفع كذلك في تنظيف الرئة خاصة بالنسبة للمدخنين، وتنفع للحماية من أخطر الفيروسات. أنقذ عائلتك وأسرتك قبل فوات الأوان. الوصفة صالحة للكبار للصغار، وكذلك جد فعالة من أول استعمال، وتعمل على رد حاسة الشم، تقوية المناعة، وكذلك التخلص من صداع الرأس، الإنفلونزا، وكذلك الفيروسات التي تكون واجدة بكثرة في هذه الفترة من السنة. نبدأ على بركة الله ونتعرف على الوصفة الأولى في انتظار الوصفة الثانية التي ستكون كما أقول صيدلية متكاملة للتخلص من مشاكل تعانون منها خلال هذه الفترة. أول مكون هنا سأحتاج هو الليمون، وبالمناسبة بالنسبة لليمون غني بالفيتامين سي، يقضي بشكل كبير على الفيروسات التي تكون كما أقول حادة بالنسبة للأطفال بالأخص. أقوم بتقطيعه بهذا الشكل كما تشاهدون معي، وبعد ذلك سأمر إلى المرحلة الموالية. ولكن على فكرة بالنسبة للوصفات العلاجية فمن الأفضل استعمال اليوسفي أو المندلين، أنه يكون أحسن وأفضل في العلاج من الليمون الكبير أو نافيل. وهنا سأمر للمرحلة الموالية. أتمنى أن تتابعوا معي الفيديو إلى الآخر، وذلك لمعرفة الطريقة الصحيحة ووقت الاستعمال لهذه الوصفات لكي تكون أكثر فعالية. هنا سأحتاج مكون غني بالمغنيسيوم يعمل على إنتاج الطاقة، خاصة أننا نعلم وندري أن الأشخاص الذين يكونون مصابون بكورونا أو أوميكرون يكونون في حالة تعب، إعياء، إجهاد، إرهاق. لهذا نفضل استعمال كما أقول وصفات مقوية. كذلك يعمل على صحة القلب والشرايين وتنظيف الأوعية الدموية، عمل الأمعاء ونمو العظام بشكل جيد وجد هام بالنسبة للرجال على فكرة، والأطفال إنه اليقطين الذي نعلم أنه غني بالبوتاسيوم، ويحتوي على نسبة جد مهمة من الحديد مما يحمي من الإصابة بالأنيميا، ومدير للبول، منظف للمسالك البولية وكذلك لمسالك الرئة. هنا سأقوم بإضافة مكون آخر بالنسبة للكمية التي أخذت. هنا بالنسبة لكل نصف لتر أضيف إليه 100 غرام ماتيريال انفورماتيك، أعتذر، وأضيف إليه كذلك مكونات أخرى. أقوم أول شيء بوضعه جانبا، أخذ كاسرول أو كسرونة أضيف فيها كأس من عصير البرتقال الذي يكون معصورا في الحين لكي لا يفقد القيمة الغذائية التي يحتوي عليها، وكذلك يتبخر لنا الفيتامين سي. بعد ذلك نقوم بإضافة الثفاء أو حب رشاد الذي يعد أحسن مكون لعلاج البرد القديم، مدفئ للجسم، يعالج الصداع والسعال والتهاب الحلق وكذلك جفاف الحلق، وينظم مستوى السكر في الدم. على فكرة بالنسبة للوصفة الأولى ممكن أن يستعملها مرضى السكري في حالة إصابتهم
البرد أو الكحة أو السعال. وهنا سأضيف كذلك نصف ملعقة من الزعتر البلدي. أضع المكونات جانبا وأمر للمكون السحري، ولكن حاولوا وتحذيراتي لكم من خلطه مع مكونات أخرى بحيث يعمل بشكل كبير. كما نقول على إحداث ألم في المعدة، فلهذا استعملوه بكمية معقولة. إنه الثوم فص واحد يكفي لهذه الكمية، لأنه يخفض بشكل كبير مستوى ضغط الدم، وفي نفس الوقت يقي من السرطانات، ولكن الشيء إذا زاد عن حده انقلب إلى ضده. وكذلك حاولوا أن تعرفوا المكونات التي يجب أن تخلط مع بعضها البعض، ليس البصل والثوم ولمن يعانون من مشكل انخفاض ضغط الدم في حالة استعملتم البصل مع الثوم وباقي المكونات، كونوا أكيدين أنه ستصبحون في مشكل غيبوبة. هذه نصيحة لكم فقط. أضيف كذلك 7 حبات من السانوج إلى 10 حبات، فهي جد كافية، ونحن نعلم أنه مكون أوصى بها الرسول صلى الله عليه وسلم. هنا في حالة إذا استعملتم هذه الوصفة لشخص بالغ ممكن أن تضيفوا حبتان من الثوم. أبدو هنا كما تشاهدون معي. بعد ذلك سأقوم بوضع هذا الخليط فوق النار إلى أن يغلي. بالنسبة للوصفة الأولى لاحظت معي أنني أضفت شيء أو مكون أسود اللون. أقول لكم أنها من بين المكونات الغنية بالأوميغا 3 بالكالسيوم، تحمي العظام من مشكل الهشاشة، ونحن نستعملها في حالة إذ أصيب الشخص بأوميكرون. نعلم أنه يبدأ يعاني من مشكل آلام في العظام والمفاصل بالأخص، ولكن على فكرة بالنسبة لمن يصاب بكورونا أو أوميكرون فمن الأفضل ومن الضروري أخذ دواء الطبيب، وأكيد وصفات طبيعية مرافقة. لهذا نحاول أن نستعمل حبوب الشيا، فهي غنية بالكالسيوم، تقلل خطر الالتهابات خاصة بالنسبة للعظام. ونذكر يجب الالتزام بدواء الطبيب في حالة إصابتكم بكورونا أو أوميكرون، إضافة إلى وصفات طبيعية تساعدكم أو تقوي جسمكم في تخطي هذه الحالة. بعد ذلك أقوم بإضافة ملعقتان من السنيدة أو قطعة من السكر، وأقوم بخلط الخليط جيدا فوق النار. بالنسبة لحبوب الشيا نقوم بوضعها في ماء غليان ونضعها في الثلاجة، وحين نريد أن نستعملها يكفي أن نأخذ منها الكمية المناسبة التي نحتاجها، لا بالنسبة للسلطات ولا بالنسبة كذلك للوصفات الطبيعية. هنا الوصفة الأولى بعد أن استعملتها أو قمت بطحنها، بالنسبة لهذه الوصفة تؤخذ بالنهار. أما بالنسبة للوصفة الثانية فتؤخذ دافئة في الحين في المساء. وهنا سأضيف مكون آخر يقوم بتدفئة الجسم، والذي هو القرفة أو ما يسمى بالدرسين. نطلب الشفاء للجميع، وشكر خاص على المتابعة. إلى اللقاء.